السلام عليكم طلاب، إن شاء الله تكونوا بخير. وإياكم دكتورة فاطمة، واليوم عندنا محاضرة أخرى بمادة الفارماكولوجي and we will talk about principles of antimicrobial therapy. راح نتكلم عن المبادئ الأساسية بالantimicrobial therapy. الانتيبايوتكس نعرفها common drugs in use، ولازم نعرف شلون نستعملها، شلون نختار الدرج الصحيح من عندها، شنو العوامل اللي نعتمد بيها على اختيار type of antibiotics. So بداية selection of antimicrobial agents. Selection of appropriate antimicrobial agents requires knowledge of the following. حتى نختار نوع معين من الانتيبايوتيك لازم نعرف العوامل الآتية. احنا نعرف اكو انتيبايوتيك كلش هواية، فليش اختار هذا النوع ما اختار النوع الثاني؟ شنو الاشياء اللي راح تحكمني؟ فهذه هي العوامل اللي راح نحطها بنظر الاعتبار من نختار انتيبايوتيك معين. عندنا identity of organism، نوعية الأورجانيزم، يعني هو أصلا بكتيريا، فيروس بالبداية، راح استفاد من استعمال الانتيبايوتيك لو لا، هو جرام بوزيتيف لو نيجاتيف، شنو نوعيته، شنو الفاميلي of this organism. So بالبداية لازم نحدد الأورجانيزم اللي مصاب به الشخص حتى أعرف شنو أختار انتيبايوتيك يعني يشتغل عليه. susceptibility of organism، أعرف هذا الأورجانيزم sensitive للانتيبايوتيك اللي راح أستعمله لو لا، يستجيب إليه لو لا، لو هو resistant. فلازم أعرف قابلية الانتيبايوتيك على التأثير على الأورجانيزم هذا. فهاي أيضا نقطة. عندنا السايت اوف انفكشن، مكان الإصابة وين صاير. احنا نعرف عندنا بارير بالجسم أو أماكن ممكن إلا إدراج بصفات خاصة يلا يقدر يوصل لها، فلذلك لازم أعرف مكان الانفكشن وأخليه بنظر الاعتبار من أختار الانتيبايوتيك. patient factors، أيضا عوامل خاصة بالمريض، مثلا الاميونيتي مالته، مناعته شلونها، إذا عنده مثلا renal disease، عنده hepatic disease، هاي كلها راح تأثر على choice of drug. safety and efficacy of agents، أمان الدرج هذا هل هو آمن أو لا، الافيكاسي مالته، الفعالية مالته إلى أي مدى، and cost of therapy. وأكيد كلفة العلاج لازم نخليها ببالنا حسب ال socio-economic state of patient وحالته. فعرفنا هذه العوامل وراح نتعرف عنها in further details بالسلايدات القادمة. هسا أول عامل اللي هو identity of organism، نوعية الأورجانيزم. So we have to identify the infecting organism. So identification of infecting organism، تحديد infecting organism حتى أعرفه. Microorganism can be identified by using laboratory techniques which include gram stain, culture of organism, detection of microbial antigens, detection of microbial DNA and RNA, detection of host immune response. فمن الطرق اللي نحدد بها المايكرو أورجانيزم الجرام ستين، نشوف المايكرو أورجانيزم هذا مثلا بكتيريا جرام بوزيتيف، جرام نيجاتيف، شو نوعيتها. culture of organism، نسوي زرع للمايكرو أورجانيزم بculture media ونشوف نوعيته. detection of microbial antigen، من ناخذ specimen من الشخص المصاب، عينة من عنده، يعني whatever، يعني سواء كانت blood any body fluid، ونشوف الانتيجين of microorganism اللي موجود بيها. detection of microbial DNA and RNA، نشوف الحمض النووي مالت الأورجانيزم عن طريق ال PCR وهاي الشغلات. فطلاب detection of host immune response، يعني أشوف immune system of the body شنو كانت ردة فعله للإصابة. مثلا إذا لقيت مكون antibodies لبكتيريا معينة معناتها صار عنده إصابة بهذه البكتيريا، مثلا شنو مكون antibodies IgM IgG و response للإنفكشن. فك
كجنرال concepts كمبدأ أساسي للidentification of microorganism إن هذه الطرق. عندنا الجرام ستين حتى نعرفها جرام بوزيتيف نيجاتيف culture، نسوي لها زرع culture media ونشوف نوع الأورجانيزم اللي راح يطلع. detection of microbial antigen نشوف الانتيجين مالت المايكرو اورجانيزم بالبدي سبيسيمن بالعينات اللي اخذها من الجسم، فاذا لقيت الانتيجين مالت المايكرو اورجانيزم معين معناتها صار اصابه بهذا المايكرو اورجانيزم. نشوف الدي ان اي او الار ان اي مالت هذا المايكرو اورجانيزم، ونشوف الهوست اميون ريسبونس والانتي بوديز اللي كونها ضد المايكرو اورجانيزم اللي سوت له انفيجن. empiric antimicrobial therapy. In critically ill patients, a delay in antibiotic selection may be fatal and immediate empiric therapy is indicated. Timing acutely ill patients with infections of unknown origin, example, neutropenic patient, one who is predisposed to infections due to a reduction in neutrophils, or a patient with meningitis, acute inflammation of the membranes covering the brain and spinal cord, require immediate treatment. If possible, therapy should be initiated after a specimen for laboratory analysis have been obtained, but before the results of culture and sensitivity are available. شنو أقصد طلاب هذا الكلام كله؟ الامبيريكال antibiotic هواي نسمع بيها ومن ندرس treatment نقول initiate empirical antibiotic therapy وكذا. فالفكرة من عندها إنه أكو patient يكون حالتهم جدا critical جدا حرجة، يكون seriously ill، فأحتاج أنطيهم التريتمنت as early as possible، أنطيهم إياه بشكل سريع، لأنه إذا تأخرت راح يكون أكو negative consequences ممكن تكون fatal. زين، فإحنا عرفنا إنه لازم نحدد أول شيء identity of microorganism، أعرف نوعية المايكروأورجانيزم حتى أنطي specific treatment إلى أنطي العلاج المناسب والخاص به. ولكن هذول البيشنت بين ما أني أسوي investigation وانتظر الريزلت، فما أقدر أبقى انتظر هاي الفترة بين ما تطلع لي النتائج بدون تريتمنت، لأنهم حالتهم جدا critical. فشو راح أعطيهم برود سبيكتروم انتيبايوتيك، أعطيهم انتيبايوتيك تغطي لي أكبر عدد ممكن من المايكرو أورجانيزم بين ما تطلع لي النتائج. فهاي التريتمنت أسميها الامبيريكال انتي مايكروبيال ثيرابي اللي تكون immediate وأنطيها بين ما تطلع لي نتائج الريزلت. زين، ومنهم هذول اللي critically ill patient أو acutely ill patient عندهم infections of unknown origin، يعني هم مريضين كلش بس بعدنا ما نعرف شنو ال underlying cause لهذا المرض مالتهم، شنو ال specific pathogen. مثلا النيوتروبينيك patient عندهم neutropenia، النيوتروفيل اللي هي نوع من أنواع الوايت بلود سيل، نوع من أنواع خلايا الدم البيض اللي إلها important role as a defense mechanism، يعني إلها دور كبير بالدفاع ضد الجراثيم ضد الباثوجينز. فمن تقل معناتها الاميونيتي مالت الشخص راح تقل، فيكون susceptible for infections، عرضة للالتهابات. مثلا patients عندهم immune deficiency بسبب كيموثيرابي بسبب disease أخرى، أو البيشنتس عندهم meningitis، خصوصا البيدياتريك ايج جروب الأطفال عندهم meningitis اللي هو شنو هو الالتهاب اللي يصير بالمننجيز، الغشاء اللي يحيط به البرين والسبانال كورد. فهذول يجون يعني عندهم CNS manifestation، وهو يعني مرض يصير بالسنترال نيرفس سيستم ويكونون critically ill، فما أقدر أأخر التريتمنت بما تطلع لي ال results of test. فطلاب هذول البيشنت يحتاجون immediate treatment يعني بشكل سريع. شنو أفضل وقت إنه أنطي بيه empirical therapy؟ initiated after a specimen for laboratory analysis have been obtained، يعني ورا ما أخذ العينة السبيسيمن سواء كانت blood CSF whatever the specimen is. زين، ولكن before culture and sensitivity results are available، قبل ما تطلع النتيجة. ليش أنطيها ورا ما أخذ العينة؟ حتى ما يصير تأثير بالريزلت، حتى ما تأثر الانتيبايوتيك على الانفستيجيشن اللي راح أسويها. فأخذ العينة وبعدين أنطي تريتمنت، ولكن ما أنتظر الريزلت حتى ما أتأخر. Selecting a drug choice in absence of susceptibility data is influenced by site of infection and patient's history, a previous infection, age, recent travel history, recent antimicrobial therapy, immune status, and whether the infection was hospital or community acquired. نوعية الدرج اللي راح أختاره كempirical therapy
راح يعتمد على شغلات، منها المكان الانفكشن وين هذا الدرج راح يشتغل عليه لو لا، البيشنت هيستوري مثلا صار عنده انفكشن قبل، عمره ايش قد، مثلا كل عمر ممكن اكو ريسك باستعمال دراج او انه هو susceptible الاصابات اكثر من غير عمر، الترافل هيستوري مالته اذا مثلا ترافل المنطقة بيها ديزيز معين بيها انفكشن معين فراح استعمل انتيبايوتيك، وراح اعرف شنو الاورجانيزم اللي ممكن اتوقعه اذا مستعمل انتي مايكروبيال ثيرابي بشكل قريب. زين الاميون ستيتس مالته، واذا كان هوسبيتال او كوميونتي اكوايرد، لانه الاورجانيزم اللي تكون بالهوسبيتال بيها اختلاف عن الكوميونتي اكوايرد انفكشن، وبالتالي ايضا ممكن تاثر على التشويس of antibiotic. Broad spectrum therapy may be indicated initially when the organism is unknown or polymicrobial infections are likely. The choice of agents may also be guided by non-association of particular organism in given clinical setting. Example, gram-positive cocci in spinal fluid of a newborn infant is unlikely to be Streptococcus pneumonia and most likely to be Streptococcus agalactia group B streptococci. فاختيارنا لنوعية الانتيبايوتيك اللي راح نستعمله، راح نستعمل البرود سبيكتروم انتيبايوتيك، يعني يغطي أكبر عدد ممكن من المايكرو أورجانيزم. إذا كان الأورجانيزم أنه فنحاول نغطي أكبر عدد ممكن. زين، وإذا كان polymicrobial infection is suspected، يعني متوقعين infection multiple microorganism، فإذا نعطي broad spectrum antibiotic. أيضا التشويس يعتمد على clinical setting، يعني مثلا العمر، أني أعرف بالمننجايتس الإنفانت أكثر شي شنو عندهم cause of meningitis، أكثر شي عندهم الستريبتوكوكس أجالاكشيا اللي هي الجروب بي ستريبتوكوكس اللي هي sensitive إلمن sensitive للبنسلين جي. زين، بينما ال 40 years old patient most likely شنو الانفكشن مالته بالمننجايتس هو الستريبتوكوكس نيومونيا. زين، هاي ستريبتوكوكس نيومونيا resistant للبنسلين جي، فما راح استعمل بنسلين جي الواحد عمره 40 سنة وعنده مننجايتس، لأنه قبل ما تطلع الريزولت أنا أعرف إنه هي unlikely إنه هو 40 years old وعنده streptococcus agalactia، ف most likely إنه عنده streptococcus pneumonia. streptococcus pneumonia ما تستجيب للبنسلين جي فما راح استعمله، وإنما استعمل high dose third generation cephalosporin مثل السيفترياكسون، أو ممكن نستعمل الفانكومايسين. زين، هنا عندكم شرح لكم إنه spinal fluids، إحنا هذول البيبي اللي عندهم meningitis من ال mode of investigation نسويها، ناخذ LP lumbar puncture ونفحص CSF fluid يعني spinal fluid، ونشوف يعني هو investigation من ضمنها نوع المايكرو أورجانيزم اللي موجود. فالجرام بوزيتيف كوكاي نلقاها بالسباينال فلويد بالإنفانت بالنيو بورن. زين، هي unlikely streptococcus pneumonia مثل ما شرحنا، وإنه مش راح تكون streptococcus agalactia اللي هي الجروب بي streptococcus اللي تستجيب للبنسلين جي. By contrast, gram-positive cocci in a spinal fluid of 40-year-old patients are most likely to be streptococcus pneumonia. This organism is frequently resistant to penicillin G and often requires treatment with high-dose third-generation cephalosporin such as ceftriaxone or vancomycin. طلاب، يعني الملخص من هذا السلايد كله، الامبيريكال انتيبايوتيك انطيها للبيشنت اللي يكون حالتهم critically ill، ما اقدر اخر التريتمنت مالتهم لانه راح يصير عندي نيجاتيف consequences. مثال عليهم patient عندهم neutropenia، patient المننجايتس. شنو افضل وقت انطي بيه الامبيريكال ثيرابي؟ انطيها بعد ما اخذ سبيسيمن، اوكي، بعد ما اخذ السامبل، ولكن قبل ما تطلع النتائج لانه هذا وقت. زين، شنو نوعية الدراج اللي راح استعمله؟ يعني يتحكم بمكان الانفكشن، البيشنت هيستوري، الاميون ستيتس، الايج، وكذا شغلات. زين، البرود سبيكتروم انتيبايوتيك نستعملها اكثر شيء من البيشنت انه suspected انه عنده polymicrobial infection او بعدني ما اعرف الاورجانيزم بالضبط. البيشنت اللي عندهم ايضا الكلينيكال سيتنج مثلا الايج، واحدة من الحالات اللي راح تفرق اختيار الانتيبايوتيك بالامبيريكال انتيبايوتيك. مثلا عرفنا البيشنت عندهم أطفال عندهم مننجايتس إذا كانوا newborn infant، فأكثر شي organism
عرفة ممكن يكون سبب لهم الانفكشن هو ستريبتوكوكس اجلاكشيا اللي هي الجروب بي ستريبتوكوكس. هاي من يشتغل عليها البنسلين جي فراح نسمي البنسلين جي. بينما إذا adult عمره 40 سنة فهذا أكثر شي most likely organism هو ستريبتوكوكس نيومونيا. زين هاي ستريبتوكوكس نيومونيا ما تستجيب للبنسلين جي فما راح أستعمله، وبدل ذلك أستعملهم الثيرد جنريشن سيفالوسبورين مثل السيفترياكزون، أو ممكن أستعملهم الفانكومايسين. هسا عرفنا ال identity of organism وعرفنا شو نسوي إذا بعدنا ما نعرف الأورجانيزم بالضبط. نستعمل ال empirical therapy. هسا the determination of antimicrobial susceptibility. أريد أعرف هذا الانتيبايوتيك راح يشتغل على هذا الأورجانيزم لو ما يشتغل. هذا الأورجانيزم susceptible للانتيبايوتيك هذا لو resistant. زين. After the culture of pathogen susceptibility to specific antibiotics should be done to select the antimicrobial. This is determined experimentally by minimum inhibitory concentration and minimum bactericidal concentration. احنا بنسوي culture للباثوجين ويعني يسووا له شغلات بأوساط زرعية وكذا، أيضا يفحصون استجابته للأنتيبايوتيك. وأكو شغلتين يسووها اللي هي minimum inhibitory concentration والminimum bactericidal concentration اللي راح نتعرف عنهم in further detail next slide. Some pathogens have predictable susceptibility patterns such as Streptococcus pyogenes and Neisseria meningitis yeast, while most gram-negative bacilli, Enterococci and Staphylococci show unpredictable susceptibility pattern and require tests to determine the appropriate antimicrobial therapy. يعني أكو pathogens نعرف إنه susceptible الكذا antibiotic resistant الكذا antibiotic، ولكن أكو أنواع نحتاج يسووا لها تيست حتى نعرف إنه يا antibiotic راح يكون يشتغل عليها بشكل صح ويكون susceptible تكون susceptible to it. فعرفنا التست الموجودة هي المينيموم inhibitory concentration زين والمينيموم bactericidal concentration. شو نقصد بهذني؟ المينيموم inhibitory concentration is the lowest antimicrobial concentration that prevents visible growth of an organism after 24 hours of incubation. This serves as a quantitative measure of in vitro susceptibility and is commonly used in practice to streamline therapy. It is most commonly used in laboratories. شايفين صور الميكروبيولوجي من يسوون culture media بس هم أراويكم يحطون تيوبس زين وبيها مايكرو أورجانيزم وبيها مثلا نوع من الانتيبايوتيك اللي يريدون يستعملوه، وبكل تيوب اكو concentration مختلف. زين مثلا هنا اكو 12.5%، مثلا هنا 25%، هنا 50%. اوكي مثلا هذا هالقد هنا اكو انتيبايوتيك في هذا التيوب، وهنا هالقد انتيبايوتيك، وهنا هالقد انتيبايوتيك، وهنا نقول له مثلا 5%. زين فالمينيمم inhibitory concentration أقل تركيز من الانتيبايوتيك منع الجروث اوف اورجانيزم. بعد يعني هاي الاورجانيزم الموجودة بعد ما تنمو وقف الجروث مالتها خلال 24 ساعة من الانكيوبيشن. مثلا إذا شفنا إنه هنا التيوب اللي بيه 5% انتيبايوتيك صار بي جروث، يعني هذا مو minimum inhibitory concentration. وعندي هنا تيوب وهنا تيوب وهنا تيوب، هنا هسه منع الجروث ماكو، وهنا أيضا انمنع الجروث ماكو، وهنا أيضا ماكو جروث. فهذين التيوبس ثلاثتين ما بيهن جروث. يا هو المينيمم inhibitory concentration هذا 12.5%، هو أقل تركيز من الانتيبيوتيك أقدر أستعمله ويمنعني growth of microorganism، وهذه أكثر طريقة يستعملوها بالمختبرات. Minimum bactericidal concentration is the lowest concentration of antimicrobial agents that result in 99.9% decline in colony count after overnight broth dilution incubation. هنا المينيمم bactericidal concentration يعني أقل تركيز من الانتيبيوتيك ممكن يقتل البكتيريا، يعني يقتل 99.9% من عدها. زين مو بس يمنع الجروث وإنما يقتلها، ولكن هذا يستعملوه قليل لأنه يحتاج requirement و time.
بس عرفنا المينيمم inhibitory concentration أقل تركيز يمنع الجروث، المينيمم bactericidal concentration أقل تركيز يقتل بكتيريا، إنه يقتل البكتيريا. bacteriostatic and bactericidal drugs. شنو نقصد بها؟ هسه ناخذ الانتيبيوتيك، نعرف هذا مثلا الانتيبيوتيك bactericidal، هذا bacteriostatic. اوكي، فخلينا نشوف bacteriostatic drugs arrest the growth and replication of bacteria at serum or urine levels achievable in the patient. This is limiting the spread of infection until the immune system attacks, immobilizes, and eliminates the pathogen. If the drug is removed before immune system has scavenged the organisms, enough viable organism may remain to begin a second cycle of infection. شنو فهمتوا من هذا التعريف؟ البكتيريوستاتيك دراجز توقف نمو البكتيريا، اوكي، توقف النمو مالتها، زين، arrest growth لحد ما توصل مرحلة الاميون سيستم يقدر شي يسوي اتاك لهذه البكتيريا اللي وقف الجروث مالتها الانتيبايوتيك، زين، وبالتالي يتخلص من عندها الهاي الباثوجينز. ولكن إذا وقفنا الدراج هذا قبل ما الإميون سيستم يعني يكون وصل للبكتيريا هذه، ومثلا هي معدل مايكروفيج تسوي سكافنجر للأورجانيزم وتلتهمها وبعدين تتخلص من عندها، فالأورجانيزم راح تكون بعدها موجودة وراح ترجع تبدي second cycle of infection. فبشكل بسيط البكتيريوستاتيك دراج توقف الريبليكيشن اوف مايكرو اورجانيزم، زين، لحد ما يجي الاميون سيستم يقضي على المايكرو اورجانيزم هذه البقت وينتهي المرض. ولكن اذا وقفنا الانتيبيوتيك قبل ما يكون الاميون سيستم مؤدي دوره، فراح ترجع البكتيريا هذه تشتغل وتبدي second cycle of disease. Bactericidal drugs kill bacteria at drug serum level achievable in patients because of their more aggressive antimicrobial action. Bactericidal agents are often the drug of choice in seriously ill and immunocompromised patients. هاي البكتيريسايدال دراج مو توقف الجروث انتظر الاميون سيستم يجي يكمل، لا هي تقتل البكتيريا دايركتلي وهي تكون more aggressive، فلذلك تفيد بالبيشنت اللي يكون seriously ill حالتهم جدا تعبانة أو الاميون compromised، هذول أصلا مناعتهم ضعيفة، فحتى لو إذا أعطتهم بكتيريوستاتيك دراج، البكتيريوستاتيك دراج راح توقف الجروث، ولكن تحتاج اميون سيستم حتى يكمل الشغل، زين. هم ما عندهم هاي الاميونيتي الكافية حتى يكملون، فلذلك نعطيهم بكتيريوسايدال دراج. فالبكتيريوستاتيك دراج توقف الجروث، تسوي arrest الجروث لحد ما يكمل الاميون سيستم، وما يصير نوقفها قبل ما يكون الاميون سيستم كمل شغله. البكتيريوسايدال دراج لا، هاي رأسا تقتل micro organism وتفيد ال seriously ill patient والimmune compromised patient. This classification may be too simplistic because it is possible for an antibiotic to be bacteriostatic for one organism and bactericidal for another. For example, linezolid is bacteriostatic against Staphylococcus aureus and Enterococci, but it is bactericidal against most strains of Streptococcus pneumonia. مثلا هنا عندنا أكو drugs تكون bacteriostatic على أورجانيزم معين وتكون بكتيريسايدال على أورجانيزم آخر، يعني تقدر تقتل أورجانيزم وأورجانيزم آخر ما تقدر تقتله، مجرد توقف الجروث مالته. مثال على هذا اللينيزوليد، هذا انتيبايوتيك يكون بكتيريوستاتيك مع ستافيلوكوكس أوريوس والانتيروكوكاي، ولكن بكتيريسايدال ضد بعض السترينز من ستريبتوكوكس نيومونيا. Recent data have demonstrated that bactericidal and bacteriostatic agents have similar efficacy for treating common clinical infection. يعني وجدوا إنه الcommon infection إذا سمينا لهم bactericidal أو bacteriostatic drug هو نفس الإفكت، خصوصا إذا كان نفس الإميونيتي يعني مالت البيشنت.
Other factors may have greater importance, including host immune system, drug concentration at the site of infection, and underlying severity of illness. مثل ما عرفنا مهم جدا إنه حتى حصل نفس الريسبونس لازم نخلي بالنا الإيميون سيستم، لأن مثل الإيميون كومبرومايز ما راح يقدر يكون effective against disease. أيضا الدرug concentration at site of infection، تركيز الدواء والunderlying severity of illness، إلى أي مدى الديزيز واصل بالسيفيريتي. Site of infection. Adequate level of an antibiotic must reach the site of infection for the invading microorganism to be effectively eradicated. Capillaries with varying degrees of permeability carry drugs to the body tissue. يعني لازم يوصل level كافي من الانتيبيوتيك لمكان الانفكشن اللي موجود به المايكرو أورجانيزم حتى يقتل هذا المايكرو أورجانيزم ويتخلص من عنده. فالكابيلاريز الموجودة بالجسم لها varying degrees of permeability، لها درجات مختلفة متنوعة من النفاذية لأنواع الدراجز. زين، مثلا كل نوع دراجز إلى نفاذية معينة حتى يمر بها وتوصل للمكان. Natural barriers to drugs delivery are the prostate, testis, placenta, the vitreous body of the eye, and the central nervous system. أكو حواجز بالجسم مو كل أنواع الدراج ممكن توصل لها، مثل البروستيت، التستس، البلاسنتا. زين، وهذا اللي يحمي البيبي إنه مو كل أنواع الدراج كان كروز البلاسنتا أو توصل للبيبي، بينما الدراجز اللي تعبر البلاسنتا راح تكون تأذي البيبي. الفيترس body of the eye وأيضا a central nervous system. Of particular significance are the capillaries in the brain, which help to create and maintain the blood-brain barrier. This barrier is formed by the single layer of endothelial cells fused by tight junction that impede entry from the blood to the brain of virtually all molecules, except those are small and lipophilic. The penetration and concentration of antibacterial agent in CSF are particularly influenced by the following. من البارير المهمة الموجودة بالجسم هي البلاد برين بارير، المرات تشوفها مكتوبة بشكل مختصر بهذا الشكل. فهي عبارة عن endothelial cells مرتبطة مع بعضها بتايت جنكشن كلش قوية، بحيث ماكو مولكيولز تقدر تعبرها، فقط المولكيولز اللي تكون صغيرة جدا واللي تكون لايبوفيليك تكون ذابة بالدهون تقدر تعبر هذا الممبرين. طبعا تذكرون أخذنا الأوتونوميك نيرفس سيستم والكولينرجيك دراجز، تكلمنا عن البلاد برين بارير وعرفنا إنه بعض الدراجز تقدر تعبر وبعضها لا، واللي تقدر تعبر تكون بها CNS manifestation، واللي ما تعبر ما راح يكون لها effect. فمن الشغلات راح تأثر على permeability of central nervous system هي كالآتية. أولا lipid solubility of the drug، ذوبانية الدرج بالدهون. Lipid soluble drugs such as chloramphenicol and metronidazole have significant penetration into the central nervous system, whereas beta-lactam antibiotics such as penicillin are ionized at physiologic pH and have low solubility in lipids. They therefore have limited penetration through the intact blood-brain barrier under normal circumstances. In infections such as meningitis, in which the brain becomes inflamed, the barrier does not function as effectively and local permeability is increased. Some beta-lactam antibiotic can enter the CSF in therapeutic amount when meninges are inflamed. فذوبانية الدرج بالليبيد حتى يقدر يعبر الممبرين هاي مهمة. فنلقى الليبيد سوليبل دراج اللي تقدر تذوب بيدهم مثل الكلورامفينيكول والمترونيدازول اللي هو الفلاجيل تقدر تعبر السنترال نيرفس سيستم، بينما البيتا لاكتام انتيبايوتكس مثل البنسلين فهذا يكون ايونايز، فما يقدر، تذكرون ان اخذنا الايونايزيشن وهميته، فما يقدر يعبر blood brain barrier، بالإضافة إلى أنه عنده low solubility in lipid. زين، ولكن أكو حالات من يصير meningitis، من يصير inflammation التهاب، فهذا راح يصير شنو الجنكشن تزداد، فالpermeability تزداد، فالنفاذية البارير راح تزداد، فشنو هذا البيتا لاكتام انتيبيوتيك راح يقدر يعبر. احنا عرفنا قبل شوي نستعمل بنسلين بالمينينجايتس، يعني شلون نستعمله هو يكون ما يقدر يعبر البلاد برين بارير بحالة المينينجايتس لأن يصير انفلاميشن فالنفاذية تزداد. زين،
فبالتالي راح يقدر يعبر الدرج. الشغلة الثانية هي molecular weight of a drug. A compound with low molecular weight has an enhanced ability to cross a blood-brain barrier, whereas compounds with high molecular weight, example vancomycin, penetrate poorly even in the presence of meningeal inflammation. فالدراجز اللي تكون المولكيولر ويت مالتها قليل راح تقدر تعبر البلاد برين بارير، ولكن الكومباوند المولكيولر مالتها عالي مثل الفانكومايسين فالبنتريشن مالتها يكون بورلي حتى بوجود الانفلاميشن. Protein binding of the drug. A high degree of protein binding of a drug restricts entry to CSF. Therefore, the amount of a free and bound drug in serum rather than the total amount of a drug present is important for CSF penetration. من أخذنا بالفارماكوكاينيتيك والدراج بايندينج with protein راح تخلي الدراج محبوس بالبلازما فما يقدر يكون فري ويروح whatever it wants. فإذا كان highly bind to a protein أوكي فما راح يقدر يوصل بكميات كافية للCSF. Susceptibility to transporters or efflux pump. Antibiotics that have an affinity for a transporter mechanism or do not have affinity for efflux pump have better CNS penetration. يعني اللي تكون ترتبط بالترانسبورتر راح تقدر توصل للCNS أكثر ويصير لها penetration أكثر. فكملخص هذا الموضوع طلاب الليبيد soluble drug اللي تذوب بالدهون تقدر تعبر CNS. مثال عليه الكلورامفينيكول والمترونيدازول. البنسلين ما يقدر يعبر لأن ما يذوب بالدهون بشكل كافي وأيضا هو أيونايز بالPH الطبيعية. أيضا الشغلة الثانية بحالات المينجايتس راح تزداد permeability of blood brain barrier فممكن البنسلين يقدر يعبر ويكون effective. الموليكولار ويت مهم. الدرج اللي عندها low molecular weight تقدر تعبر البلد brain barrier ولكن عندها high molecular weight مثل الفانكومايسين فتكون poorly penetrate the blood brain barrier. إذا كانت بروتين باوند بشكل كبير فما راح يكون بكميات كافية متوفر حتى يوصل للCSF وبالتالي ما راح يكون effective. أيضا العلاقة بالترانسبورتر الانتيبايوتيك اللي عندها عندها انجذاب للترانسبورتر ميكانيزم فبالتالي ممكن تعبر للCNS وتكون effective. Patient factors. Immune system. Elimination of infecting organism from the body depends on intact immune system, and the host defense system must ultimately eliminate the invading organism. Factors affecting immune system are alcoholism, diabetes, HIV infection, malnutrition, autoimmune disease, pregnancy, advanced age, and immune suppressive drugs. High doses of bactericidal agents or longer courses of treatment may be required to eliminate infective organism in these individuals. يعني من العوامل المهمة اللي تخص البيشنت اللي أثرنا على اختيار الانتيبيوتيك هي الإميون سيستم المناعة. حتى يتخلص الجسم من المايكرو أورجانيزم لازم يكون عنده جهاز مناعي قوي حتى يسوي elimination. شنو العوامل اللي راح تأثر على المناعة؟ الكحوليزم، الدايابيتس نعرف مرض السكري وتأثير على المناعة، ال HIV اللي Human Immune Deficiency Virus، malnutrition سوء التغذية لأن important nutrients والأمينو أسيد والبروتينز تقل فبالتالي الإميونيتي تقل. الأوتو إميون ديزيز أمراض المناعة الذاتية وما تسببها من إميون ديفشنسي بالإضافة إلى الدراجز اللي نستعملها للتريتمنت مالتها أيضا تقلل الإميونيتي بحد ذاتها. البريغنانسي، الادفانس ايج، الاولد بيشنتس زين كبار بالسن، والاميون سبريسيف دراجز مثل الستيرويدز والسايتوتوكسيك دراجز وهاي الشغلات كلها تقلل الاميونيتي. فهذول البيشنت لازم نفكر بالانتيبيوتيك اللي نختار لهم اياه انه consider الكونديشن مالتهم. نحتاج هاي دوزز جرعة عالية. ايضا نستعملهم bactericidal agents لانه الاميون سيستم مالتهم مو كلش effective حتى نستعملهم bacteriostatic drugs بالاضافة الى نحتاج لهم longer courses انه كورس اطول من العلاج. العامل الاخر المهم هو الرينال dysfunction عندهم مشاكل بالكلى. Poor kidney function may cause accumulation of certain antibiotics. Dosage adjustment to prevent drug accumulation and therefore adverse effects. Serum creatinine level are frequently used as an index of renal function for adjustment of a drug regime. However,
direct monitoring of serum level of some antibiotic, for example vancomycin aminoglycoside, is preferred to identify maximum and minimum value to prevent potential toxicities. يعني البيشنت عندهم poor kidney function، عندهم مثلا renal failure at some stage أو كذا، ممكن يصير عندهم accumulation للانتيبايوتيك لأن الكدني ما تقدر تسوي elimination لهذه الانتيبايوتيك، فلذلك لازم نسوي dosage adjustment. البيشنت عندهم renal dysfunction ما نعطيهم نفس الدوز اللي نعطيها للبيشنت البقية، نقلل الدوز زين حتى ما يصير عندهم accumulation وبالتالي يصير عندهم adverse effect. والشغلات اللي نستعملها حتى نسوي monitoring للكدني function هي serum creatinine level، نقيس level of serum creatinine حتى نعرف renal function مالت البيشنت. وأيضا مثلا أكو يعني patient حسب الليفل مالت renal dysfunction نعطيهم دوز، أو مرات مثلا هذا الدرج ما نعطيهم إياه أبد. والدايركت مونيتورينج للليفل مالت الانتيبايوتيك مثلا الفانكومايسين والامينوغلايكوسايد، نعرف الماكسيمم فاليو والمينيمم فاليو تكون افكتيف حتى نتجنب التوكسيسيتيز، لان اذا الكدني ما تشتغل صح بالتالي راح يتجمع الانتيبايوتيك وما يطلع، بالتالي ممكن يصير توكسيسيتي ويصير adverse effect عند البيشنت. Note, the number of functional nephron decrease with age. Thus, elderly patients are particularly vulnerable to accumulation of drugs eliminated by kidneys. النفرونز اللي هي functional unit of kidney اللي هي الوحدة الوظيفة بالكدني الوظيفية بالكدني تقل مع العمر بزيادة العمر زين، فبالتالي ال old patients معرضين انه يصير عندهم adverse effect بسبب تجمع الدراجز اللي يصير بيها elimination بصورة طبيعية من الكدني، فبالتالي لازم نقلل لهم هاي الدوزز أو ما نستعملهم الدراجز هذه at all. important factor الآخر هو hepatic dysfunction. Antibiotics that are concentrated or eliminated by the liver, example erythromycin and doxycycline, must be used with caution when treating patients with liver dysfunction. يعني antibiotic اللي يصير بيها metabolism يصير بيها concentration elimination عن طريق الليفر، فتكون لازم نستعملها بحذر بالبيشنت عندهم مشاكل بالليفر، لأن أيضا ممكن يصير بها accumulation وبالتالي ممكن يسبب toxicity. مثال عليها الإريثروميسين والدوكسيسايكلين. poor perfusion, decreased circulation to an anatomic area such as the lower limbs of diabetic patients reduces the amount of antibiotic that reaches that area, making these infections difficult to treat. البلد سبلاي لازم يكون rich حتى ياخذ الدرج وياه ويوصله للمنطقة اللي يريدها. البيشنت عندهم diabetes، patient السكري، يصير عندهم vascular disease، فبالتالي البلد سبلاي راح يكون poor، فمن يكون poor blood supply الدرج ما راح يوصل للسايت of infection بشكل جيد، وبالتالي الانفكشن يكون difficult to treat. age, renal or hepatic elimination processes are often poorly developed in newborns, making a neonate particularly vulnerable to toxic effects of chloramphenicol and sulfonamides. Young children should not be treated with tetracycline or quinolones, which affect bone growth and joint respectively. Elderly patients may have decreased renal or liver function, which may alter the pharmacokinetics of certain antibiotics. فعلاقة العمر وتأثيره على الانتيبايوتيك، الرينال والليفر فانكشن ما تكون كاملة، يعني الكبد والكلى ما تكون mature enough بالأطفال حديثين الولادة، لذلك الانتيبايوتيك ممكن تأذيهم وتوصل لمرحلة توكسيك ليفل. بعض الانتيبايوتيك مثل الكلورامفينيكول والسلفوناميد لكن ما يصير نستعملهم. أيضا الشغلة الأخرى اللي young children التتراسايكلين يسوي عندهم bone problem، والكوينيلون يأثر على الجوينت زين، فأيضا ما يصير نستعملهم باليونج children. old patients راح تقل عندهم الليفر فانكشن وتقل عندهم الرينال فانكشن، فبالتالي راح تأثر على الفارماكوكاينيتيك، يعني راح تأثر على الميتابوليزم، على الإليمينيشن، فممكن تتجمع هذه الدراجز in toxic level وبالتالي ممكن يسبب عندهم adverse effect.
Pregnancy and lactation. Many antibiotics cross the placental barrier or enter the nursing infant via the breast milk. Although the concentration of an antibiotic in a breast milk is usually low, the total dose of infants may be sufficient to produce detrimental effect. Examples: tetracycline cause congenital abnormalities when administered during a pregnancy. pregnancy واللاكتيشن. بعض الانتيبايوتيك وكميات كبيرة من عدها تقدر تعبر البلاسنتا، ومن تعبر البلاسنتا راح توصل للبيبي، ومن توصل للبيبي راح تأثر عليه. أيضا البريست ميلك، بعض الدراجز تقدر تدخل للبيبي وتوصل له عن طريق البريست ميلك. صح الدوز توصل قليلة، ولكن كدوز توصل للإنفنت ممكن تكون كافية إنه يكون بها consequences واضحة. أيضا التراسايكلين واحد من الدراجز العديدة اللي ممكن تكون تيراتوجينيك، خصوصا بالفيرست ترايمستر بنستعملها بالبريغنسي. فإذا استعملت المذر تراسايكلين اللي هو انتيبايوتيك، ممكن يجي البيبي عنده congenital abnormalities، يعني تشوهات خلقية. زين. أيضا الفاكتورز الأخرى اللي هي risk factors for multi-drug resistant organism. يعني شنو multi-drug resistant organism؟ يعني الشخص يكون مصاب بأورجانيزم resistance الكثير من الانتيبايوتيك، إنه تنطي انتيبايوتيك مدى يستجيب، وهذا شيء ريسكي، يعني إنه واحد مدى يستجيب للتريتمنت. منو هذول البيشنت اللي ممكن يصير عندهم هيك الشيء؟ Infections with multi-drug resistance pathogens need broader antibiotic coverage when initiating empirical therapy. Common risk factor for infection with these pathogens يعني كلنا هنا نحتاج نعطي wide cover اللي من نستعمل empirical antibiotic حتى نحاول نغطي هذه الأورجانيزمز. فمثال على هذول البيشنت هم prior antimicrobial therapy in the preceding 90 days، يعني patient ماخذين antibiotic خلال 3 أشهر السابقة. hospitalization for greater than 2 days within the preceding 90 days، يعني خلال 3 أشهر السابقة البيشنت هذا دخل المستشفى، يعني بقى بالمستشفى داخل أكثر من يومين. current hospitalization exceeding 5 days، داخل المستشفى قريبا أو أكثر من 5 أيام بقى، ممكن يعني متعرض إلى organism وإلى كذا. high frequency of resistance in the community or local hospital unit assist using hospital antibiogram. هنا الانتيبايوجرام شنو هو؟ يسوون تيست للريسبونس للانتيبايوتيك. زين، مثلا يعطوا في الانتيبايوتيك 1 ويشوفوا ريسبونس لو لا كذا كذا، فيشوفوا عنده high frequency of resistance. من يسوي الانتيبايوجرام أغلب الانتيبايوتيك يكون هو resistance إلها and immunosuppressive disease or therapies. مثلا patient عنده immunosuppressive disease، مرض يقلل المناعة، بحيث إنه يكون likely to infected by opportunistic infection أو microorganism غريبة، بالإضافة إلى أن يأخذون immunosuppressive therapy الأدوية المثبطة للمناعة، كلها تزيد الريسك إنه يصير عندهم infections. بعد العامل الآخر هو safety of agents. Antibiotics such as penicillin are among the least toxic of all the drugs because they interfere with the site or function unique to the growth of microorganisms. Other antimicrobial agents, for example chloramphenicol, have less specificity and are reserved for life-threatening infection because of potential for serious toxicity to the patient. Note: safety is related not only to the inherent nature of a drug but also to patient factors that can predispose to toxicity. يعني إنه نعرف هذا الدرج آمن لو لا، نعتمد على شنو؟ مثلا بعض الانتيبيوتيك مثل البنسلين هو التوكسيسيتي مالته قليلة. ليش؟ لأنه specifically site of infection، يعني المكان اللي بيه infection بمايكرو أورجانيزم راح يصير بيه الانتراكشن. بعض الانتيبيوتيك الأخرى مثل الكلورامفينيكول يكون أقل specificity، وبالتالي الإفكت مالته يكون كبير، التوكسيتي مالته تكون كبيرة. وهنا النوت المهمة إنه السيفتي ما تعتمد فقط على الدرج itself، وإنما على البيشنت فاكتور. مثل ما عرفنا إنه مرات الدرج مو كلش توكسيك، بس البيشنت مثلا هو يكون عنده renal dysfunction، عنده liver dysfunction، راح تؤدي إلى إنه يصير accumulation هذا الدرج، بالتالي يصير toxic level. العامل الآخر هو cost of therapy.
Often several drugs may show similar efficacy in treating an infection but vary widely in cause. For example, treatment of methicillin-resistant Staphylococcus aureus أو تكتب بالمختصر MRSA generally include one of the following: vancomycin, clindamycin, daptomycin, or linezolid. Although choice of therapy usually centers on the site of infection, severity of illness, and ability to take oral medication, it is also important to consider the cost of medication. فمرات يعني أكو أكثر من دواء لهم نفس الإفكت، مثل بعلاج الميثيسيلين ريزيستنت ستافيلوكوكس أوريوس ممكن نستعمل واحد من هاي الدراج اللي هي فانكومايسين سواء أو كليندامايسين دابتومايسين أو لينوزوليد. التشويس الرئيسي للثيرابي يعتمد يعني بشكل أساسي على مكان الانفكشن أكيد، جهة السيفيريتي مالت البيشنت يقدر ياخذ اورال دراج لو لا، ولكن يعني أيضا نخلي ببالنا ال cost of therapy according to patient socioeconomic state.